أنا لو كنت وزير أو برلماني، وأنت أيضا لو كنت وزير أو برلماني، تعتقد راح نكون مثل ذول الموجودين لو أفضل منهم؟ بنهاية هاي الثلاث دقائق أنت راح تحكم على نفسك إذا كنت وزير ناجح، أو نحكي عن الوزير أو البرلماني لما يمشي بالموكب مالته ويقطع الطريق ويقلب الدنيا. واجب علينا نقول على الغلط غلط، ولكن أنت لما تطلع بزفة مع العرس وتقطع الشارع وتسوي فعاليات، وممكن أكو شخص مريض واقف منتظر شو وقت حضرة جنابك تخلص فعالياتك، معناها لو كنت وزير أو برلماني كان جكساراتك سدا الأرض والسماء. نحكي عن المسؤول لما يعين أقاربه وأصدقائه أو عشيرته لازم ننقدهم ونوقفهم عند حدهم، بس لما يجيك أقاربك أو صديقك للدائرة اللي أنت تشتغل بيها تضرب السنة وتخليه أول واحد، معناها لو كنت مسؤول كانت الوزارة صارت بس إلك والأقاربك والفقراء اللي ما عندهم واسطة تهملهم. نحكي على البرلمان اللي ما يحضر جلسات البرلمان ومقضيها سفرات وونسة، لازم نحكي عليهم ونحارب الفساد، بس لما تكون أنت مرتب أمورك ويا زميلك بالدائرة اللي تشتغل بيها يوقع بمكانك لما تتأخر أو أصلا ما تداوم، معناها لو كنت برلماني كان أصلا ما حضرت ولا جلسة وقضيتها سفرات وإفادات إلك ولأسرتك. تنطي رشوة 2000 دولار أو أكثر حتى تحصل تعيين، ولما واحد يحاكيك تقول له يا معود بس أنا هاي الناس كلها هيك تسوي. معناها لو كنت وزير أو برلماني حالك من حالهم، تنطي فلوس وتسوي اتفاقيات سرية حتى ترسوا عليك مناقصة أو حتى تلزم فلان مشروع، واللي يسألك تقول له مو بس أنا كلها هيك تسوي. أكو مجرم محكوم بالإعدام، قبل تنفيذ الإعدام سألوه شنو أمنيتك الأخيرة؟ قال أبوس إيد أمي. لما جابوا له أمه قرب إيدها من حلقة وعضها عضة كلش قوية. قال لما كنت صغير سرقت بيضة من الجيران وجبتها لأمي، أمي لما شافتها قالت لي عافية ودقت بهاي الإيد على كتفي. اليوم كبرت والبيضة صارت سطو مسلح وبنوك وقتل. لا حد يقول أنا هسه مسؤوليتي صغيرة ولما تكبر عود راح أمشي عدل، بالعكس هناك الإغراءات تصير أكبر، فاللي يمشي صح كون من هسه يمشي صح. نحكي على هتلر واللي سواه بالعالم. يقول رئيس لجنة حل النزاعات العشائرية بوحدة من محافظاتنا حادثة عشائرية صار بيها قتل ناس وتهجير عوائل وجرح آخرين، والسبب 7000 دينار فقط، 5 دولار تقريبا. نزاع عشائري آخر على أرض سعرها 10000 دولار، في حين العتاد اللي صرف بهذا النزاع 100,000 دولار، وهذول قطعوا الماء عن عدد كبير من المناطق وغيرهم وغيرهم وغيرهم. تصور ذول اللي ما عندهم أي سلطة لما يصير عندهم جيش مثل جيش هتلر تعداده أكثر من 2,500,000 مقاتل، شو راح يسوي؟ واحنا اذا صدق نريد نغير واقعنا لازم نبدا بانفسنا، صدقني مستحيل وضعنا يتغير اذا ما بدينا بحياتنا الخاصه نغيرها ونمشي عدل. لما كلنا نمشي عدل الفاسد ما راح يلقى له مكان بيناتنا وراح يولي الى مزبله التاريخ. من بين كل اصدقائك على فيسبوك اختار اكثر صديق فكره متنور وعقله ناضج، سوي له منشن بهذا المنشور، واذا تحس الفيديو مفيد سوي له شير. كل العراق